تقوليليش باللي مازال ما سمعتيش بالدورات اللي راني منظمتهم للبنات صغار، للعتوقات. راهو جاي الصيف، باش ما يقعدوش مقابلين التليفون وما يقعدوش غير القعاد والتكاسل. ربوهم كيما رباونا ماتنا. وفرت لهم دورات في صنعة اليدين، الحرفة. عندنا الطرز، ال perlage، الخياطة والفتول وحتى ال design. ودرت لكم les langues، درت لهم français، anglais. بالنسبة les langues ما درت لهمش مرة برك في الاسبوع، ماشي 3 سوايع داكس، لا لا، درت لهم deux fois par semaine. الوقت ساعة ونص حتى 2 سوايع، d'accord؟ مع هما صغار لازم ياكلوا ال goûter، لازم على بالي ما يجوا يلحقوا يقعدوا، alors درنا لهم 2 heures، 2 heures. لمعلوماتكم، لتسجيلاتكم، اتواصلوا معنا. دورات يبداو في.